فطلب مني طلب، قال لي ممكن يسمحوا لي على انه انا اصلي ركعتين في ساحة التنفيذ؟ قلت له ابشر، الان اكلم القاضي. ورحت عند فضيلة الشيخ، قلت يا فضيلة الشيخ هيثم له طلب اخير، نفسه يصلي ركعتين. قال لي طبعا من حقه، طلباته مجابة. قلت له لا، يبغى يصليها في ساحة تنفيذ القصاص. قال لي حقه حبيبي، خليه يجيبوه. قلت له ابشر يا هيثم، متوضي؟ قال نعم متوضي. صايم؟ قال نعم انا صايم. قلت له قلت اذكار؟ قلت اذكار. قلت يلا يا حبيبي تعال نصلي. راح هيثم فرش سجادته، ثم صلى ركعتين، ثم قام، ثم فتح الشال اللي عنده فرشه في الارض، الشال عشان يعدم عليه. هو فرش فرشة اعدامه بيده. والله الذي لا اله الا هو أنه ارتفع صوته بلا إله إلا الله بطريقة عجيبة، حتى اللي عند بوابة السجن كان يسمع. فكانت طب صار يردد كثير، حتى أن المنفذ بالسلاح فوقه يعني ارتعب، يعني كان يتردد متعاطف مع هيثم، يرجو أهل الدم أن يعفوا. كان يتأخر وعينه على أولياء الدم يبغون يعفوا. لكن أطلقت الطلقة الأولى وكان يقول لا إله إلا الله، فالثانية اختنق فيها وصوته عالي قال لا. الثالثة قبل ما تطلق أخوه من بعيد، والله منظر قاتل. أخوه من بعيد، هيثم، والله العظيم أن هيثم لف راسه على اليسار، واللي قام زي كذا ابتسم، جات الطلقة الثالثة. ثم مات هيثم.